السلام عليكم خوتي، راح نوريكم كيفاش تحطوا les bagues نتاعكم، طريقة تغيير les bagues، ارقام اللي راح تحطوهم في les bagues. بسم الله ما شاء الله. اولا نبداو بالصغير هذا، تلقى فيه 75، راح نحطوا له 55 ولا 50 ولا 60. هادو الارقام تقدر تحطهم له كامل. عندك ثاني هذا تلقى فيه 100، تقدر تحط له 65 ولا 60. هذا كيف. وبعد عندك هذا الكبير تلقى فيه 130، هذا تلقى فيه 130، تقدر تحط له 100. مليح 100 مليح. نحيلو ال 100 نتاع هذا ونحطوها له لهنا، سما تحط له numéro 100، 97، 95، 103، 105. عندنا الكانون الكبير هذا ثاني، هذا تلقى فيه 120، تقدر تحط له 75، 70، 80، 85 عادي. بعد خوتي 5 تزيد من 5 ولا تنقص.